الآن بنتكلم اليوم في الكورس OTC على موضوع الكف. ندخل في الجهاز التنفسي ونبدأ بالسعلة. أول شيء، ما هي السعلة أو ما هو الكف؟ يقول لك عبارة عن برودكتيف ريفلكس. إذن ردة فعل انعكاسية. ردة فعل إيش؟ انعكاسية أو حماية عكسية. ليش يقول لك for service the إيش purpose؟ لأسباب أو لهدف، مثل إيش explaining spectrum and other irritant material from إيش upper part of the إيش tele respiratory airway. بمعنى إن السعلة تعتبر وسيلة دفاع وليست مرض، إنما تعتبر وسيلة دفاع لحماية وطرد البلغم أو الإفرازات الزائدة وأي جسم غريب قد يعمل تهيج وتخرج في مجرى الهواء. إذن السعلة عبارة عن ردة فعل دفاعية ضد أي جسم غريب يدخل إلى مجرى الهواء. إذن هل يفضل معالجة السعال بشكل مباشر؟ يقول لك لا يفضل معالجة السعال بشكل مباشر، لأن معالجة السعال بشكل مباشر وإيقافها قد يمنع تنظيف مجرى الهواء من أي جسم غريب، فلذلك نعود إلى معالجة السعلة حيث تكون مسببة لعدم ارتياح المريض. طيب كما وضح معنا في الصورة المباشرة، يقول لك غالبا الكف ريسبتور are located at the back of the thorax. بمعنى مستقبلات السعال غالبا موجود في مؤخرة الحلق أو في خلف الحلق، كما هو موضح معنا في الصورة. هنا معنا إيش المستقبلات حق السعلة. هذه المستقبلات الآن لما تحفز بتعطي لي سيالات عصبية لفين؟ لمركز السعلة، كما موضح معنا فين في الصورة. طيب لما يحصل تحفيز لمركز السعلة هذا، لأن يحصل معنا تحفيز قد يعجل ويسرع حدوث إيش سعال بشكل مفاجئ. فلذلك في حالة يعني الشخص يشرق بأي حاجة أو غبار أو شيء، تحس نفسك تلقائيا على طول يحصل معك سعلة، او مثلا يحصل تهيج بسبب حاجه فيها تحسس او شيء، تتهيج بشكل سريع ويحصل معك سعله بشكل سريع. السبب ان المستقبلات قريبه من ايش؟ من الثرات، من الحلق، مما يحفز مركز السعله بشكل سريع. طيب كيف يحفز مركز السعله؟ كما وضح معنا في الصوره الان، يحصل معك من العصب المبهم او العصب الحائر اللي موجود مستقبلاته فين؟ في الشعب الهوائيه. تمام، يعمل عمليه تحفيز لفين؟ لمركز السعال. إذن الإحساس السنسور أو السيالات العصبية الحسية اللي بتوصل لمركز السعلة راح يحصل منها ردة فعل إيش؟ موتور. إيش هو الموتور؟ حركية. طيب إيش الحركية؟ إيش راح تعمل؟ راح تنزل لي 3 سيالات عصبية من نوع إيش؟ الموتور نيرفز، العصب الحركي. طيب راح تعمل تحفيز في الحنجرة لارنكس، وتعمل لي تحفيز في عضلات الجهاز التنفسي والفيمن وفي الحجاب الحاجز. فبيعمل لي من الحجاب الحاجز اللي هو قلنا اللي فوق المعدة، بيعمل لي ضغط على من؟ على الرئتين، مما يعمل لي كونتراكشن في الريسبيراتوري ماسلز، في العضلات حق الجهاز التنفسي، يعمل لها ايش؟ انقباضات وفتح مجرى الهواء واطلاق السعلة. إذا السعلة تحدث بسبب التهيج اللي يحصل معنا على مستقبلات السعلة المنتشرة حول الجهاز التنفسي، يوصل السيالات الحسية إلى الدماغ ويعكس لي إلى سيالات حركية. السيالات الحركية تحفز انقباض عضلات المحيطة بالجهاز التنفسي، مما يحصل معنا نوبة السعال. هذا مبدئيا السعال. بعدين تيجي يقول لي طيب إيش هي أسباب السعلة؟ إيش هي أسباب السعلة؟ طيب أسباب السعلة أو عفوا ما هي أنواع السعال؟ طيب اوف كف أنواع السعلة على حسب، ممكن يكون معنا تقسيمة أنواع السعلة على حسب شكل السعال إيش موجود في السعلة، أو ممكن على حسب الفترة الزمنية. أول حاجة على حسب الفترة الزمنية، يجي يقول لك لو كانت السعلة أكيوت كف بمعنى سعال حاد، غالبا تكون في فترة زمنية أقل من 3 أسابيع. يعني إذا السعلة بدأت واشتدت بشكل كبير وفترة زمنية أقل من 3 أسابيع، هذه الحالة نقول عليها سعلة حادة أكيوت كف. وإذا كانت
السعلة مستمرة لأكثر من 8 أسابيع، في هذه الحالة نقول عليها سعلة مزمنة. طيب ما أسباب السعال الحاد؟ غالبا السعال الحادة بمعنى اللي تظهر معنا بشكل مفاجئ غالبا يكون الكومون كولد اللي هي نزلات البرد، أو ممكن الألرجي حساسية، ممكن يكون معانا بسبب البرونكايتس التهاب الشعب الهوائية، ممكن في حالة التهاب الشعب الهوائية بشكل حاد، ممكن في حالة congestive heart failure فشل القلب الاحتقاني، بمعنى ممكن يكون السعلة من أعراض أمراض القلب. آخر حاجة في حالة البلمونري امبليزم اللي هو وجود خثرة رئوية. هذه كلها أسباب إيش؟ سعال حاد بمعنى بشكل مفاجئ وقوي حصلت معنا. طيب إيش السعال المزمن؟ قلنا اللي يجلس فترة زمنية طويلة، وأشهر سبب معانا للسعال المزمنة اللي هو مريض الأزمة الربو. مريض الربو بيصاب بإيش؟ بضيق في التنفس فترة زمنية، يحصل معه سعلة بشكل مستمر قد تمتد إلى أكثر من 4 أسابيع. السبب الثاني تكلمنا عليه وشرحناه بشكل كامل، وقلنا ممكن يعمل سعلة، ممكن يعمل بحاف الصوت، اللي هو جاسترو اسفيجال ريفلكس ديزيز اللي هو الارتجاع المريئي، بمعنى المحتويات حق المعدة ممكن ترتفع إلى أعلى. طيب في حالة البوست نوزل دريب سيندروم، هذه متلازمة التنقيط الأنفي الخلفي، بمعنى يكون عنده مشكلة في الجيوب الأنفية. ممكن بعض الأدوية تعمل لي سعلة مزمنة. كيف سعلة مزمنة؟ يعني من لما أبدأ أستخدم الدواء في معاي سعلة مش راضية تروح أساسا. أشهرها أدوية ارتفاع ضغط الدم مثل مجموعة الآيس إنهيبيتور اللي يعرف باسم عائلة بريل، مثل الكابتوبريل وغيرها. كابتوبريل غالبا في بعض الحالات المرضية ممكن يعمل سعلة جافة ومستمرة. في حالة الكرونيك برونكايتس مثل مرض الكوبد اللي هو كرونيك اوبستراكشن بولمونري ديزيز، امراض مزمنة. وفي حالة البرونكوجينيك كارسينوما، او في حال حدوث ورم في القصبة الهوائية، يكون في سعلة مستمرة. اذا هذا قسمنا الان انواع السعلة مع معرفة اغلب المسببات لكل نوع، مع معرفة المسببات لأغلب الأنواع. التقسيمة الثانية للسعلة ليس على حسب الفترة الزمنية، وإنما على حسب البرودكت، على حسب المنتج. بمعنى هل هذه السعلة يترافق معها وجود بلغم أو لا يترافق معها وجود بلغم، كما وضح معانا. شوف في حالة الدراي كف في معنا انفكشن، ممكن في معنا كذا، بس ما فيش افرازات، ما فيش بلغم. بينما السعلة الرطبة يكون في مجرى الهواء يوجد معنا افرازات لزجة بشكل كبير. هذا الفرق ما بين السعلة الجافة والسعلة الرطبة. اذا السعلة الجافة يقول لك no symptom produced usually viral infection self limited. غالبا يكون المحفز هنا للسعلة مش البلغم، ممكن يكون فيروسات، فغالبا الفيروسات يقول لك تحصل لها شفاء ذاتي، بمعنى سعلة اكيوت او كرونيك اكيوت. تعمل سعلة جافة غالبا يكون بسبب غالبا بسبب فيرال. تمام. السبتم اللي هو مع وجود بلغم يقول لك هي عملية طرد للإفرازات، تمام، من فين؟ من الجهاز التنفسي السفلي. السعلة الرطبة الويت كف، هذه عبارة ليش حصلت الويت كف؟ يقول لك حصل إفراز، حصل معنا إفرازات في مجرى الهواء. هذه الإفرازات عملت عملية انسداد لمجرى الهواء، فالسعلة تحصل بشكل طبيعي على أساس يعمل عملية تنظيف. ونرجع للتعريف الأول حق تعريف من السعلة. طيب إيش الأسباب اللي ممكن قد تؤدي إلى الويت كف، إلى السعلة الرطبة؟ ممكن الكولد نزلات البرد، أو الفلو مثل الإنفلونزا، أو في حالة عدوى الرئة اللي هو لنج انفكشن مثل مريض التيبي أو غيره. ممكن سيستيك فيبروسيس اللي هو عدوى الرئة، أو ممكن سيستيك فيبروسيس اللي هو تليف الرئة. ممكن مرض الكوبد اللي تكلمنا عليه سابقا،
chronic obstruction pulmonary disease. ممكن برضه يحصل بسبب ايش؟ الاكيوت برونكايتس، التهابات الشعب الهوائية الحادة. هذه الاشياء كلها ممكن تسبب ايش؟ سعلة مع وجود بلغم. السعلة اللي من غير وجود بلغم ممكن يكون بسبب أزمة أو بسبب ارتجاع مريئي، بمعنى الحامض اللي هو المرتجع عمل عملية تهيج فحصل معنا سعال. ممكن يكون بسبب السليب أبنية، بمعنى إيش؟ يحصل توقف التنفس أثناء النوم فيحصل معاه إيش؟ سعلة جافة. في حالة اللي هو الفيكال كورد، بمعنى تورم إيش؟ الأحبال الصوتية، بمعنى في معانا مشكلة في الأحبال الصوتية، في وظائف الأحبال الصوتية ديسفونكشن. ممكن ألرجي، حساسية، أو كوفيد اللي هو إيش؟ كورونا اللي كانت تعمل لنا إيش؟ سعال جاف. هذه كلها المسبب مع إيش؟ مع النوع الآخر، بمعنى السعلة جافة، سعلة رطبة، غالبا مع المنتجي. بعد ما عرفنا الأسباب، هنا في معنا تقسيمة سريعة قبل ما ندخل للأدوية، نشتي نعرف فيها على أي أساس قسموا السعلة. يقول لك قسموها في هذا الشكل اللي أمامكم على حسب التشخيص. كيف على حسب التشخيص؟ تشخيص ومعالجة. فمثلا يقول لك إذا في معك سعلة مع وجود فيفر، حمى، إذا كان في سعلة وحمى إذا هنا ممكن يكون عندك إيش؟ عدوى في الجهاز التنفسي. طيب إذا في سعلة وما فيش حمى، يقول لك شوف إيش الأزمتك، هل في ضيق في التنفس أو ما فيش؟ إذا كان في ضيق في التنفس مع وجود سعلة، فهذه الحالة يحصل معك إيش؟ يقول لك اللي هو الفيزيان كونتاكت. طيب إذا كان ما فيش أزمة، في برودكتيف أو ما فيش؟ إيش معنى برودكتيف؟ يعني في بلغم ولا ما فيش؟ إذا كان في بلغم يس، يقول لك ممكن يتداخل مع السليب أو أكتيف إيش؟ للبينفول. تمام، هذا إذا كان في بلغم. طيب هل يتداخل مع النوم؟ يعني في بلغم ما يخليكش تنام، في بلغم مع وجود ألم. إذا كان يس، بمعنى هنا ممكن تحتاج إنك تستخدم إيش؟ دواء للسعال، ودواء برضه إيش؟ مثبط للسعلة، ودواء اكسبكتورانت اللي هو مقشع للبلغم. بس إذا كان في بلغم وما فيش ألم، ما فيش مشاكل في النوم، ما نوم، ممكن تاخذ حاجة يسموها الميكولايتيك أو اكسبكتورانت، يعني مقشع للسعلة للبلغم من غير ما تستخدم مثبط للسعلة. بس إذا كانت السعلة تضايقك في النوم، تعمل لك ألم ما ألم وفيها بلغم، تحتاج مثبط للسعلة مع وجود إيش؟ مقشع. بس إذا ما فيش ألم وما تضايقكش وقت النوم، فقط في معك مثل البلغم، في هذه الحالة مذيب للبلغم أو مقشع يكفي. طيب إذا كانت السعلة دراي كف جافة، إذا كانت السعلة جافة يقول لك ممكن تستخدم أنتي توسيف، بمعنى أدوية مثبطة للسعلة فقط من غير مذيبات للبلغم. كذا تكلمنا على تشخيص السعلة، ما سعلة، أنواع السعلة، أسباب السعلة، وكيف نتعامل مع كل نوع من أنواع السعلة كما هو موضح أمامنا.